كنطرطق الهضره. وناري خلعتيني. انا راه هاد القضية اللي ما تنفهمش في الامارات، ما فهمتهاش. السلام عليكم. وعليكم شنو السلام. سميتك؟ ايمن عبد الله العطار. انت من الامارات؟ انا من عمان. انت من عمان؟ أي. واش كدوي معايا بالدارجه؟ انا رحت المغرب اكثر من 20 مره على ولكن بغيت دابا تدوي معايا بالدارجه. واخا اخويا، نهضروا معاك بالدارجه، شنو بغيت نقول لك؟ دري دري، كيفاش تعلمتي لهاد الدارجه؟ بغيت نفهم. 20 مره. وكدوي بالدارجة نيت؟ كنطرطق الهضره. وناري خلعتيني. هذا انت ماشي من، انت من المغرب؟ لا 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 لا. الله يهديك. والله لا. انت من كازا؟ لا. من شفشاون؟ لا والله، لا لا. شنو الدارجة ديالك كي دايره؟ ما عامية الناس يعني هنا. والله الا معلم، برافو الله عليك. يحفظك اخويا. دابا راه غادي ندير سميتك هنايا، تدخلوا عنده تقول لي مغرب. ما كاين باس، دخلوا عندي، يا مرحبا بكم الخوت. الله يحفظك ليا، الله يبارك فيك.